Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا، احبابنا، متابعينا الافاضل، زبائننا الكرام، امسية طيبة ان شاء الله للجميع. نتمناو ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف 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 خير. متابعينا الافاضل، اليوم باذن الله جبنا لكم arrivage جديدة تاع بضاعه، بسم الله ما شاء الله. ما عليكم غير تتابعوا الفيديو للاخير، فيها arrivage ما شاء الله. partagez ال live خوتنا. عنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القويرير، ولاية برج بوعريريج. اي استفسار، رقم راه موجود في الصفحه، وديروا في Google Maps راه يجيبكم عندنا للمحل باذن الله، عند مفروشات خيشان. dédicace l'équipage تاعنا، ما شاء الله، الله يبارك، راهم قايمين. محمد هكا هنا، ايوا خوتنا، comme d'habitude، غير جديد غير l'affaire، كما عودناكم دائما الاناقة واللباقه مع مفروشات خيشان. يلا الاحباب، partagez ال live، partagez ال live، partagez ال live، طلعوا لنا ال live خوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. partagez، partagez، partagez. يا مات ان شاء الله خوتنا نعاودوا نديروا لكم مسابقة تاع ال partage. عندنا وقت ما درنا لهمش محمد مسابقه، ها ايه مع رمضان، الله يبارك، déjà اللهم بلغنا رمضان، ها راه قريب. خوتنا جبنا لكم couvre canapé، فيها ال rideau، فيها les panneaux، بزاف سلعه، بسم الله ما شاء الله. بارطاجيونا غير ال live، دوك نبداو لكم واش راه دخلنا جديد تاع اليوم باذن الله. يلا الاحباب، مرحبا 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 بكم، مرحبا بكم. طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live، فيها بزاف des articles، الله يبارك. شمس الدين، هاو شمس الدين معنا اليوم. محمد، l'équipage ياه. السلام عليكم، على بركة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا نبداو على بركة الرحمن. اليوم ان شاء الله جبنا لكم nouvel arrivage في ال couvre canapé، سوما ولا اروع، سوما هبال خوتنا، سوما affaire. couvre canapé وزوج مخايد عندنا هكذا في ال motif هذا، واش يسموه ال motif هذا محمد؟ هايل هذا، في جديد في جديد، الله يبارك. خوتنا شوفوا، الله يبارك، تاع 1000 فرنك هذا يعيطوا له، راك شوف تاع 1000 فرنك خوتنا، 150 الف، 150 mille، 150 الف، couvre canapé وزوج مخايد في الموديل في جديد بال cordon très bien fini، ما شاء الله. شوفوا الله يبارك المخدة تاعو كيفاه تجي، فيها 50 على 70 وتجيب بال cordon bien fini، ما شاء الله. عندنا ال couvre canapé فيه متر و90 على 75 عرض، هايل خوتنا، موديل هايل هذا. premier modèle، ال couleur الاولى عندنا في البيج، عندنا في ال gris، عندنا في ال grenat، زيد عندنا في ال rose، عندنا في ال blanc cassé، وعندنا في الكابتشينو، وعندنا في الكابتشينو. خوتنا السومه هايلة هذه، سومه الله يبارك، 150 الف، couvre canapé وزوج مخايد 150 الف. partagez ال live اختي العزيزه، partagez ال live، ومرحبا بك غدوه عندنا في المحل. الكمية كاينه محمد؟ اه كاينه. الكمية راهي متوفرة خوتنا، الله يبارك. profitez l'occasion، كيما يقول لك راه جاي رمضان، راه جاي العيد، ها يجيوك الضياف. مرحبا بكم خوتنا، ما شاء الله ما شاء الله. هذا premier modèle. نروح لكم deuxième modèle في ال marbré خوتنا، هايل الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الله يبارك كيف يجي هذا ثاني، يجي très bien fini المخايد، ويجي هذا شغل peau de chameau خوتنا، هذا يجي كي شغل peau de chameau، يجي حنين ملاح ملاح، الله يبارك. زوج مخايد و couvre canapé ثاني كيف كيف محمد، كيف كيف 150 150 ورحيه محمد على بعضها 150. مرحبا بكم خوتنا، طلعوا لنا غير live، ربي يحفظكم ان شاء الله. partagez ال live، نحبكم في الله خوتنا. couvre canapé زوج مخايد 150 الف. هذا ثاني في ال marbré خوتنا، يجي بال doré، شوفوا الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. la dimension كيف كيف، فيه متر و90 على 75 عرض. première couleur عندنا هكذا في ال blanc cassé، deuxième couleur عندنا في ال gris foncé، troisième couleur عندنا في ال gris clair، quatrième couleur عندنا في ال marron، زيد cinquième couleur عندنا هكذا في الكابتشينو. couleur حلوة هذه محمد، couleur هايلة الله يبارك، حلوة بسم الله ما شاء الله. هذو هما les couleurs محمد. خوتنا الكمية هذه ثاني راهي متوفرة باذن الله في المحل. مرحبا بكم كامل غدوه، مرحبا بكم كامل غدوه. l'essentiel هذا راه promotion خوتنا، les modèles، deux modèles هذو ما كنتش راح تلقاوهم بالسومه هذه، 150 mille. وارحي اللوز، ارحي اللوز محمد، 150 الف خوتنا. des couleurs في جديد و des modèles في جديد. زيد دخلتنا خوتي jeté double face. في الارنب تاع lapin هذه، double face à rayures، النعومه والامورات محمد، هايلة هايلة خوتنا. jeté الله يبارك في الارنب. شحال درنا لها؟ 60 في الحبه، زوج ب 120 خوتنا، زوج ب 120. هذه خوتنا راهي تجي double face، ماهيش face واحده، هذه تجي double face. شوفوا الله يبارك كيف تجي، ما شاء الله ما شاء الله. les couleurs، اعطينا les couleurs. عندنا في البيج زيد، عندنا في ال beige foncé زيد، عندنا في ال rose، عندنا في ال blanc cassé، باهية بزاف ال blanc cassé معاهم، وعندنا في ال gris، وعندنا في ال gris. هذه خوتنا double face، 60,000 للحبة، 60,000 للحبة. زيد ال rideau هذا، دخلنا rideau جديد 3 pièces خوتنا، ما شاء الله. والله ما على بالي ال prix تاعو هذا شحال، على بالك هذا جديد جديد هذا، الله يبارك خوتنا. بصح هذا يجي في ال chargé وبزاف classe، هذا خوتنا يجي بزاف classe ويجي في ال large، ما شاء الله ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا فيه هذا بزاف classe خوتنا، ما شاء الله. من بعد رانا نحط لكم الصور في الصفحة ونحط لكم ال prix تاعو باذن الله، ونحط لكم ال prix تاعو باذن الله. زيد نكملوا لهم مع ال rideau، راه رمضان والعيد الله يبارك محمد. الله شمس الدين، الشيخ شمس الدين. زيد شوفوا الله يبارك خوتنا، هذا صطاد الله يبارك. شوفوا ال large الله يبارك، شحال فيه المتر هذا؟ 3 مترات و60. والله يبارك فيه 3 مترات و60 خوتنا. شوفوا الله يبارك شحال عريض، شوفوا ما شاء الله large بزاف، بحر هذا الله يبارك خوتنا. ويجي plus chargé هذا ثاني يجي مشارجي، والرشمه تاعو ما شاء الله، الرشمه تاعو باهيه، الرشمه تاعو باهيه. هذا شحال درنا له محمد هذا؟ 430. 430 الف. واش هي خوتنا؟ هذا اللي عنده شغل طاقة يحوس في العريض، يحوس بلا ما يروح يخيط ولا يشري tissu، يستقام له moins cher محمد، يستقام له moins cher. الله يبارك ما شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. خوتنا دعمونا غير بال partage، دعمونا غير بال partage. واش عندنا في les couleurs محمد؟ عندنا في ال blanc بال doré. ال blanc بال doré يا اخي، شغل بيج. هاو كيف يجي وتتبدل الرشمه تاعو محمد. فيه les motifs بزاف، فيه les motifs خوتنا. وكاين ال blanc تاعو. كاش الزرابه والله كاين. دخلونا pack، دخلنا pack هايل ما شاء الله. زيد روح لنا troisième modèle في ال rideau. هذا pièce ولا trois pièces؟ pièce. هذا pièce. روح اعطينا les modèles خوتنا. تابعوا الفيديو للاخير، تابعوا الفيديو للاخير، ما عليكم غير تعاونونا بال partage والدعم. ربي يحفظكم، نحبوكم خوتنا، نحبوكم في الله، نحبوكم في الله. صحيت محمد، افتح معاه شمس الدين، عاون اخوك، عاون اخوك، دوك نروح نديكم معايا. روح روح بك روح. شوفوا الله يبارك خوتنا ما شاء الله. عندنا troisième modèle في ال rideau، جديد محمد، غير جديد، غير جديد الله يبارك خوتنا، غير جديد ما شاء الله. مفروشات خيشان خوتنا ديما تجيب لكم غير جديد، ديما تتحفكم غير بجديد. موديل بقى طلع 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 زين صحيت. شوفوا الله يبارك خوتنا، موديل باهي تاع المقروطه هذا. شوفوا الله يبارك خوتنا ما شاء الله، ويجي large. هذا شحال فيه la dimension محمد؟ 180 هذا محمد ده. الله يبارك. شوفوا كيف يجي من تحت خوتنا، شوفوا كيف يجي من تحت ما شاء الله. شحال درنا له محمد هذا؟ 320 mille خوتنا. هذا الموديل 320 mille. اي وحده عجبتها والله عجبها موديل ديري عليه capture d'écran ومرحبا بها للمحل ان شاء الله، مرحبا بها للمحل عندنا. فارس راك قاعد، اقعد اعطينا les motifs. زيد لنا les motifs. هذه قالت لنا cache rideau انيق ما كانش، والله ما فهمت commentaire هذا direct. زيد اعطينا les motifs محمد متاعنا خوتنا. طلعوا لنا la vidéo هذا، partagez partagez partagez، نسحقكم كامل تبارطاجيونا la vidéo باش يستفادوا معنا خوتنا. و les modèles تاع ال rideau عندنا من 80,000 وطلع، 80 100 150 200 حتى ل 680 كاينين الله يبارك. l'essentiel خوتنا ال rideau راه الله يبارك des modèles ما شاء الله كامل. زيد. زيد هذا شحال؟ هذا في الصغير محمد. عندنا موديل دخلنا في الصغير خوتنا، شحال درنا له؟ 180. 180 mille. كيما هذا الموديل خوتنا يجي مشارجي 180. وشنو هي؟ ما يجيش large، ما يجيش large بزاف. اللي عنده ثقة صغيره. هاي واه صحي، تفتح تشوف معاه. بالعكس. دور العكس، دور العكس، صحيت. voilà خوتنا، هذا الموديل دار 180 mille، 180 الف، 180. فيه les couleurs، فيه ال gris، فيه ال rose، فيه ال blanc، فيه البيج، فيه les couleurs خوتنا. موديل هذا ثاني فيه les couleurs. زيد هذا 180 الف، قلنا 180 الف. ايه فيه les couleurs bien sûr. زيد ال drap خوتنا تاع الفيتنام راه متوفر. ال drap تاع الفيتنام normalement درنا لهم live عليه هذا. خلصنا مشينا، الله يبارك. ان شاء الله. قوة هذا خوتنا، six pièces، six pièces خوتنا. هذا راح زاد توفرنا من جديد ما شاء الله. ال rideau خذ الكافي. عندنا خوتنا هذا trois panneaux، trois pièces عفوا، يجي deux panneaux معاهم rideau، حاجة uni في ال classe، الله يبارك. شوف الله يبارك كيف يجي الطول فيه متر 86، العرض شحال فيه محمد هكذاك؟ الله يبارك. 2 متر 30. هكذاك متر 32، فيه واحد المتر 32 هكذا خوتنا، فيه واحد المتر 32. شوف الله يبارك، قمة هذا خوتنا، uni simple باهي، كي les panneaux كي rideau في زوج، ما شاء الله ما شاء الله، تحفه، الله يبارك خوتنا. شحال درنا له محمد؟ 380. 380 خوتنا، هذا 380. ورحي اللوز، ورحي اللوز خوتنا. اعطينا les couleurs، les couleurs، اربع، اعطيني les couleurs. عندنا خوتنا ال gris وعندنا في الباش، زين. عندنا في ال gris، عندنا في الباش، زين زين. deux couleurs، deux couleurs خوتنا، كاين في ال gris وكاين في الباش. هذا واش كاين؟ كاين في ال gris وكاين في الباش. زيد نروحوا لكم خوتنا les panneaux. بزاف ناس راهم يسقسيونا على les panneaux، بزاف ناس راهم يسقسيونا على les panneaux، رمضان، العيد، كذاش منا. وقتهم. اروح اروح افتح اروح. الله يبارك، سلعه روعه، ربي يبارك فيكم خوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. نتوما ما عليكم غير دعمونا بال partage، هذا واش كاين. بارطاجيو لنا برك la vidéo هذا. افتح، احكم معاه، احكم معاه. شوفوا الله يبارك، deux panneaux خوتنا ثاني في ال marbré، في القاطفه، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك خوتنا، ما شاء الله ما شاء الله. شحال درنا له هذا؟ شحال درنا له؟ 280 الف خوتنا في ال marbré، الله يبارك. première couleur عندنا في ال marron. زيد زيد عندنا في الباش 280. هذا خوتنا 280 الف في ال large. هذا يجي في العريض. عندنا في ال marron، عندنا في الباش، عندنا في ال gris. زيد هذوما les couleurs، marron في البيج وفي ال gris، فيه trois couleurs خوتنا ال panneau هذا. زيد نروحوا لكم ال deuxième modèle، الله يبارك في الموزايك خوتنا، خير كبير تاع سلعه اليوم باذن الله، غير جديد غير جديد. افتح معاه، افتح. deuxième modèle خوتنا عندنا في الموزايك كيما راكم تشوفوا فيه ثاني موديل جديد باهي، ما شاء الله ما شاء الله. voilà هذا خوتنا موديل جديد، الله يبارك، موديل جديد يجي نص uni ونص imprimé كيما راكم تشوفوا فيه. سلعتكم ما شاء الله واسعاركم مدروسة، بالتوفيق، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظك الاخت، ربي يجازيك ان شاء الله. شكرا. شحال درنا له هذا؟ 270 الف، 270 الف. هذا خوتنا deux panneaux في ال simple 270 الف. ممكن ال rideau تاع الكوزينه، ال rideau تاع الكوزينة خوتنا راه متوفر عندنا، تاع الباب وتاع التاقه، تاع الباب وتاع التاقه راهم كاين. les couleurs عندنا في الباش، زيد عندنا في ال blanc cassé، زيد عندنا في ال beige clair، كاين foncé كاين ال clair، زيد عندنا في ال noir، او noir، noir كاين خوتنا. اللي راهم يسقسيونا les panneaux تاع ال noir راه متوفر، les panneaux في ال noir راه متوفر. زيد في ال gris، هذو هما les couleurs، هذو هما les couleurs، كاين في ال beige clair، beige foncé، ال gris وال noir. زيد زيد quatrième modèle، Quatrième modèle في les panneaux. كالعادة خوتنا les panneaux راهم الله يبارك اشكال وانواع في les panneaux، خير كبير الله يبارك. même الكمية خوتنا راهي متوفره، مرحبا بكم. الكمية راهي متوفره، مرحبا بكم. وين المحل؟ المحل رانا متواجدين في الكوشة في القويري، ولاية برج بوعريريج. والله ديروا في Google Maps راه يجيبكم معانا حتى للمحل ان شاء الله. عندنا هذا quatrième modèle خوتنا في les panneaux ثاني، ما شاء الله، في الصابلي باهي خوتنا. La dimension واحدة complet. Dimension. كيف كيف 270. و30. 230. هذا خوتنا درنا له 230 الف، 230 mille، 230 الف. عطينا les couleurs خوتنا، اي وحده عجبها موديل دير عليه capture d'écran وتجي. مرحبا بك للمحل، capture d'écran، مرحبا بك للمحل. ما جبتوش les couverts canapé تاع السلك خلاص ولا موديل قديم، دخل الجديد عليه دوك. تاع السلك ما دخلناش تاع السلك. Les couleurs خوتنا عندنا في ال blanc cassé زيد، عندنا في ال gris زيد، عندنا في ال rose، وعندنا في البيج. زيد cinquième modèle، الموديل الخامس، موديل الخامس في les panneaux. الله يبارك خوتنا، سلعة هايلة الله يبارك. ها محمد. ودي خير كبير. خير كبير الله يبارك، ها ما شاء الله. نعتي نشوف ال rideau تاع الكوزينه. ال rideau تاع الكوزينة راه لتحت وشغل راهي مسكره الحالة شويه. غدوه ان شاء الله رانا لا درنا live نوريوه. خوتنا cinquième modèle في les panneaux في ال marbré بال doré، ما شاء الله ما شاء الله. شحال درنا له هذا محمد؟ 280. 280 الف في القطيفه كالعادة خوتنا، 280 الف في ال large. زيد اعطينا les couleurs marron، première couleur عندنا في ال marron، عندنا في ال gris، زيد عندنا في ال blanc cassé، ال noir. ال noir راه كاين الله يبارك، ها. يو بزاف des clients سقسيونا على ال noir. ال noir خوتنا les panneaux راهم متوفرين، مرحبا بكم. الناس اللي كانت تحوس على ال noir في les panneaux راه توفرنا اليوم باذن الله. وال blanc cassé قلناه ça y est، نقدروا نعاودوا ال blanc cassé خلاص. زيد دخلنا خوتنا des panneaux moins cher، دخلونا des panneaux moins cher. هذا شحال درنا له هذا؟ 170 الف. 170 الف هذا الموديل اني في القطيفه ثاني simple الله يبارك. هذا moins cher خوتنا، هذا شحال دار؟ 170 الف. دور دور صاحي هكذاك. 170 الف خوتنا، 170 الف deux panneaux ب 170 الف. شوف الله يبارك، هذا قوة هذا ثاني الله يبارك، هايل خوتنا في ال noir في ال simple في ال uni 170 الف، 170 الف. اعطينا les couleurs، عندنا في ال noir، عندنا في ال bleu زيد، عندنا في ال gris زيد، كاين في ال grenat، ال marron، زيد les couleurs زيد، كاين في ال rose، فيه خير كبير تاع les couleurs الله يبارك. ها محمد. والبيج. وكاين في الكابتشينو خوتنا، وعندنا في الكابتشينو. هذو هما les couleurs سوا 170 الف، 170 الف. نروحوا لكم لل tapis تاع الصالون، معاها ثلاثة تاع les descentes خوتنا. شغل هذا هذه تجي pack، تجي tapis تاع صالون معاها ثلاثة les descentes، تجي معاها ثلاثة تاع les descentes 3D antidérapant ما شاء الله. Tapis salon فيها 3 sur 2، 3 مترات على زوج زائد ثلاثة تاع les descentes 3 pièces. شحال درنا لها محمد؟ 430. 430 الف، 430 الله يبارك. اعطينا les couleurs، اعطيونا les couleurs، les couleurs خوتنا كامل الله يبارك في جديد كامل les motifs تاع هذا الموديل ما شاء الله. 430 الف، 430 الف الله يبارك. شوفنا الموديل هذا تحفة الله يبارك ما شاء الله. 430 الف خوتنا، quatre pièces 430 الف. Tapis ب les descentes تاعها 470 خوتنا، عفوا غلطنا لكم في ال prix 470. محمد شد وقتني وانا نقول لك 470 خوتنا. يعطيك عاب كسرة محمد، تحوس تقلبنا التيار القرمود. 470 خوتنا، موديل هذا راه تشونجا خلاص دوك في ال prix 470 الف، 470 الف. سامحونا خوتنا، 470 الف، زيد 470 الف، quatre pièces خوتنا، trois descentes de lits معاها tapis تاع صالون، في الموديل الخشين، la haute gamme خوتنا، la haute gamme هذه، الله يبارك، 470 الف. دوختنا ودختو دوختنا معاك. زيد، هذا واش راه دخلنا جديد تاع اليوم خوتنا، هذا واش راه دخلنا جديد تاع المحل. من فضلك خوتنا، المحل رانا متواجدين في الكوشة في القويرير، ولاية برج بوعريريج. والله ديروا في Google Maps راه يجيبكم عنا للمحل باذن الله. الزربيه راهي ما شاء الله ما شاء الله، 470 الف، فيها tapis تاع صالون ومعاها ثلاثة تاع les descentes de lits. الحباب، هذا واش راه دخلنا جديد تاع اليوم ان شاء الله. ما عليكم غير تبارطاجيو la vidéo هذا باش يستفادوا معنا. زيد ثبت روحك يا محمد. tapis couloir، tapis couloir خاوتنا راه متوفر 3 متر، 2 متر، 3 متر، 4 متر و 6 متر، راهم متوفرين كامل. اللي تحوس عليها بالرو ثاني راهي كاينه، ثاني راهي متوفره. المخدة خوتنا، المخدة راهي زاد دخلتنا اليوم باذن الله، راهم دخلونا des modèles تاع المخدة اليوم ان شاء الله. اعطينا les modèles. شحال درنا لها؟ دخلنا موديل هايل تاع المخدة خوتنا. شحال هذا؟ 30. 30,000 خوتنا، مخده موديل هذه 4 ب 100,000، 4 ب 100,000، ربع حبات تاع مخده ب 100,000. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، ربع مخايط ب 100,000. زيد deuxième modèle، شحال هذا؟ 50,000. 50,000 موديل هذا خوتنا دار 50,000. زيد 50,000 ورح اللوز، 50,000 ورح اللوز. ودخلتنا المخدة تاع ال éponge خوتنا، تاع التعمار، هذه يعمروا بها، هذه تجي éponge، هذه تجي éponge mais silicone، هذه تجي éponge. شحال درنا لها؟ 45 خوتنا، المخدة تاع ال éponge راهي 45,000، 45,000 ورح اللوز. c'est bon، ثبت مليح. خوتنا، هذا واش راه دخلنا جديد تاع اليوم ان شاء الله. نتمناو ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. ما عليكم غير تبارطاجيو لنا la vidéo هذا، ربي يحفظكم ان شاء الله باش يستفادوا خوتنا معنا. l'essentiel مرحبا بكم كامل غدوه ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.